ما في DVR يتصفر، ما بيتصفر ال DVR. ما بينمسح، ليش بدك تمسحه اذا انت مو عامل شيء؟ ليش بدك تمسحه الادلة؟ يا جماعة أنا ببناء المرجان، وهلأ إجوا هدول من الاستخبارات العسكرية وطلعوني من البيت وقلعوني وبالسلاح وضربوا البنات وما خلوا علينا، وهلأ قال عم بيجيبوا مشان يمسحوا الكاميرات. يا ريت المسؤولين الإعلاميين كلهم أو اللي مهمين بهال group هذا يوصلوا صوتنا، يعني البلد صارت مهزلة بقى، عصابات مسلحة. قال بيقول لي روحي عيشي بالمعضمية بعطيكي بيتي، أنا بدي أعيش بالمالكي، عشتي 14 سنة، أنا بدي طلعك من البيت. اجا واحد اسمه آدم قال هو من الاستخبارات العسكرية وهو بده يسكن ببيتي وغصبا عن راسي، واعتقل هذا اعتقلني، قال أنا بعتقلك. قلت له شلون يعني بدك تعتقلين أنا وبيتي؟ قال لك كوني آدمية وقفي برا. قلت له إيه بوقف برا، بس أنا معي حكم قضائي من القاضي يوسف السهاوي من عندكم من الوزارة، وما في هيك شيء. قام قال لي نحن فوق كل السلطات، وأنت بدك هلأ تطلعي وعصر مايتي وما بتاخدي شيء أصلا من البيت، قاعد بقلب البيت حضرته. اجى لهون مدير المنطقة أحمد ياسين، ما قدر يعمل له شيء، ما بعرف يعني شو وينه أحمد الشرع يشرف يقلنا شو في بهالبلد، وين روسيا تتفضل، أمريكا وينك يا ترامب، أنا عم ببعث لك رسالة. اجوا الهيئة واجا هذا أحمد ياسين مدير المنطقة، واجا كلهم قاعدين ما حدا بيهمه. فات لجوا قال وين رئيس لجنة البناء، اعطونا الكاميرات بدنا نمسحها. صورته هلا هو عم بيقول لي بدنا نمسحها وبعثت لكم اياها. بده يمسح الكاميرات لما تهجموا على بناتي القصر، وقايمة الدنيا، يعني قايمة الدنيا، وهي ما بعرف اي هيئة واي دنيا. وينه احمد الشرع؟ وينه ترامب اللي عم بيقول انه دعموا حكومة احمد الشرع؟ وين الدنيا؟ ما عم بفهم. نحن بدقيقة بدنا نكسر لك راسك، نحن بدنا نطلعك، ما بعرف. يعني هلأ بلشوا بواحد قاعد بألمانيا، بعدين ببلشوا فيني، بعدين كل واحد ببيته، مين معه مصاري يلا اطلع واعطينا المصاري. لك 14 سنة نحن جايين ناخذ، نحن غنيمة بالنسبة لهم، الغنائم نحن. جايب معه 25 مسلح، جايب معه أكثر كمان، وسيارات ورانجات وأسلحة ومسلحين ومرسمين كلياتهم. ما بعرف شو بده يحكي الواحد، كأني عم بحكي يعني مع أهل قريش. جايب معه 25 مسلح، جايب معه أكثر كمان، وسيارات ورانجات وأسلحة ومسلحين ومرسمين كلياتهم. ما بعرف شو بده يحكي الواحد، كأني عم بحكي يعني مع أهل قريش. اللي عم بيقول ارجعي على بيتك ولا تخافي، هن قاعدين بالبيت جوا وقلعني برات البيت، شلون يعني بدي هي؟ دفش بنتي بالسلاح، وين بدي اطلع؟ أنا بدي أرجع على البيت، أنا بدي أرجع على البيت، أنا بدي حاكي اليوم. أنا كانت تجي لعندي ماري أوليفر بالسفارة الأمريكية وكريستينا تبع الأمن. يا ماري أوليفر ويا كريستينا، حدا يوصل اسمي، أنا اسمي رزان العلي، صاحبة مركز روسانا، معروفة باسمي روسانا. وينكم؟ تعالوا شوفوا شو عم بيصير بسوريا. وين نتنياهو؟ تفضل تعال شرف شوف شو عم بيصير بسوريا. ما بعرف يعني، على الأقل يعني يمكن أحسن، يمكن أحسن إذا فات نتنياهو أفضل.